معكم ابو السود من ابو السود Gaming، واليوم عنا Call of Duty Warfare الجزء الثاني. يلي ما بيعرف الجزء الا ما يكون شايف عليه شورت لانه كتير مشهور، وهو الجزء اللي بيكون فيه جنرال شيبرد عم يشتغل مع ال Ghost. ما راح احرق لكم اللعبة، ما راح اخلص لكم اياها من هلا، ما راح اعطيكم spoiler، وراح نلعبها مع بعض.